عشان نعرف ليه قطر الغنية جدا بالغاز معنية بغاز شرق المتوسط، لازم نعرف كمية وحالة غاز قطر اللي بتبيعه لأوروبا، اللي هي السوق البديهية لغاز شرق المتوسط. يعني بنتكلم عن 3 أطراف: أوروبا ودول شرق المتوسط وقطر. بالنسبة لقطر فهي تملك وحدها 14% من احتياطي الغاز المعروف في العالم حتى الآن. تحتل المركز الثالث بعد روسيا وإيران من حيث مخزون الغاز في العالم. عندها مصانع ضخمة لإسالة الغاز، وأيضاً تملك ناقلات لنقل إنتاجها من الغاز المسال. يعني هي وحدها أغنى غازياً حالياً من كل منتجي غاز شرق المتوسط مجتمعين. بالنسبة لأوروبا، أوروبا بتشتري احتياجها من الغاز أساساً من مصدرين: من روسيا غاز في صورته الغازية، ومن قطر غاز مسال. أوروبا عندها استخراج غاز محلياً لكن أقل من احتياجها بكتير، واستهلاكها للغاز بيزيد سنوياً، ومتوقع يصل إلى 815 مليار متر مكعب من الغاز في سنة 2030، منهم حوالي 114 مليار متر مكعب غاز مسال. وحسب نشرة أويل أند جاز جورنال، 33% تقريباً من الغاز القطري المسال يصدر إلى أوروبا، وتحديداً إسبانيا وبريطانيا وفرنسا وبلجيكا وإيطاليا. نيجي لغاز شرق المتوسط. مع توالي اكتشاف المزيد من الحقول في مياهنا الاقتصادية، مصر هتصدر الفائض من غازها بعد سد احتياجاتها المحلية، وكمان هتصدر جزء من غاز إسرائيل وجزء من غاز قبرص بعد تسييله في مصنعي الإسالة في دمياط وإيدكو حسب القدرة الاستيعابية للمصنعين. مصر فقط في شرق المتوسط اللي تملك مصانع إسالة الغاز، ودي ميزة استراتيجية. طيب الغاز ده هيتصدر لمين؟ لأوروبا طبعاً، اللي قطر بتصدر لها تلت إنتاجها من الغاز المسال، وبالتالي حصة غاز قطر لأوروبا هتتأثر سلباً. تتأثر قد إيه وإزاي؟ في حال أنتجت حقول قبرص وإسرائيل إنتاجها الأقصى، فصادرات ال3 دول دول مصر وإسرائيل وقبرص ممكن تاخد 17% من حجم صادرات قطر لأوروبا من الغاز المسال. ولو مصر اكتشفت حقل تاني كبير زي زهرة أو أكبر، فهيبقى كله متاح للتصدير، فتقل حصة قطر. ومع المزيد من الحقول هتحتاج مصر تطوير طاقة مصانع الإسالة، فتزيد حصة مصر أكتر وأكتر. ولو قبرص أو إسرائيل عملوا مصانع إسالة مستقبلاً، ده بافتراض وجود جدوى اقتصادية من إنشائها، لو زاد إنتاج حقولهم فقطر هتفقد حصة أكبر. إذن قطر معنية بغاز شرق المتوسط لأنه هيسحب منها حصة من سوق كانت بتخطط تزيد حصتها فيه، فوجدت إن حصتها الحالية أصلاً هتقل كتير. طيب هل خسارة قطر هي فقط تقليل حصتها في السوق الأوروبية للغاز؟ لا، قطر أيضاً تحالفاتها السياسية هتهتز، لأن مع ريادة مصر المتنامية لمحور الطاقة في شرق المتوسط هيزيد الثقل السياسي لمصر في أوروبا. بينما على مدار سنوات كان الغاز القطري سبب مش بس في استثمارات قطرية كبيرة في أوروبا وخاصة بريطانيا مثلا، لا، ده كمان كان سبب في نشوء تحالف استراتيجي بين دولة صغيرة زي قطر ودولة بحجم بريطانيا، اللي مفيش بينهم تكافؤ لا ثقافي ولا تاريخي ولا صناعي ولا سياسي ولا أي شيء يصنع تحالف أنداد. إنما لأن بريطانيا تحتاج الغاز وقطر تملكه، نشأ تحالف سياسي. التحالف ده كانت له آثاره المدمرة على دول عديدة في المنطقة زي سوريا وليبيا. إذن غاز شرق المتوسط مستقبلاً ممكن يأثر على قطر سياسياً مش بس تسويقياً، وده يفسر ليه قطر بتدعم جماعة الإخوان الكارهة لمصر، وليه قطر بتنفق مبالغ طائلة على إعلام يستهدف إثارة الشعب المصري ضد الجيش المصري بالتشكيك المستمر فيه، وليه بتدعم بالمال والسلاح كل عدو صريح أو خفي لمصر زي إخوان ليبيا وميليشياتهم، وليه كانت بتدعم نظام البشير
كبير لتوجيهه إلى خلق توتر دائم مع مصر، وليه ساهمت في تمويل سد أثيوبيا. إذن حرب الغاز هي سبب رئيسي في كل ما تفعله قطر ضد مصر، سواء بمبادرة منها لحساب مصالحها أو بتوجيه من قوى كبرى مش مرتاحة لتنامي قوة مصر سياسياً واقتصادياً في شرق المتوسط. وفي الحلقة الجاية هنعرف إيه خطة أنبوب الغاز القطري إلى تركيا عبر سوريا، وعلاقتها بدعم قطر لجماعات متطرفة في سوريا لإسقاط بشار الأسد، وإيه موقف روسيا في هذا الصراع، وكيف تتعامل مصر مع كل هذا التشابك في المصالح.